والله حيرة، تقعد الصبح موت برد لازم تلبس سترة، تصير الظهر تصير موت حر لازم تنزع السترة وتحير بيها. هسه شو نلبس؟ والله ما ادري شو نلبس. والله مشتاق لها، صار لها يومين ما داقه. الو جنان، عمري جنان، حياتي جنان، صار لك يومين ما داقه جنان. شنو جنان؟ تليفونك عطل جنان؟ هذا اللي بعدني ما مسدد اقساطه جنان، راح بالحمام، يعني انتهى مثل نهاية حظ جنان. استغفر الله جنان، اتلقاها منك من شغلي، لو الله خالقني شوندر ولا هاي العيشة. يلا ولي. هلا وياب. هلا هلا بجماعة المعزوفة، يعني الطلاق. احكي لي حبيبي، تريد تطلق مو؟ اي فدوة قلبك، ما تقول لي احتاج. شوف انا رزقي عليكم، انتم جماعتكم يوميا طلق لي 12 واحد 15 واحد، بس الله يخليك شوي اعطيني اسباب مقنعة. عمي انت تصير الحكم، تقول لي اطلع اشتغل. شنو؟ تقبلها؟ تقول لك اشتغل؟ اي. انت الرجال تطلع تشتغل؟ لا لا لا، هاي كلش واقفة. وين انت تقدر تقعد الصبح؟ انت تنام بالستة الصبح. مو صحيح؟ زين تلقاك فد ادمن بثلاث بيجات اربعة، الانستغرام من هنا، سناباتك من هنا، شلون تطلع تشتغل؟ لا هاي ما تخاف الله المرة. عمي قلت له ذاك اليوم اعطيني ال password ما اعطيتني اياه. يعني مسألة ثقة ما عندك بيها. تقدر تقول هي. من تزوجتها غير سألت عليها بالفيس، غير اختبرتها باسم مستعار، شفت سناباتها شو تنزل ما تنزل، شلون يعني لازم من الاول عندك ثقة بيها. ذن كلهن سويتهم بس لازم اتاكد. حقك عمي حقك. ذاك اليوم تدري بي انا عندي لعبه خماسي، راحت عزمه اهلها، ما راحت للعبة وجماعتي خسروا. لا خسروا؟ إيه؟ لا لا ما ادري شلون تخسرهم، صدق كذب على ابو البيت يا ابو حتى العائلة. لا لا حبيبي تخيل مرة ما تعرف تعمر نرجيله. لا هذا سبب جديد، هسه لو قلب ذني كلهن ما عندي هيك سبب. مو؟ وبالبدايه اكيد قالت لك انا اعرف اعمر نرجيله، وبعدين من وقع الفاس بالراس طلعت ما تعرف. الف رحمه على والديك، شو اسوي لها هسه هاي؟ عمي انت الصاير بيك، عمي انت انتهيت انت، روح طلق روح انتحر، هسه انا اتلقاها منك من عندها، لو الله خالقني قمشي مال نرجيله ولا هاي العيشة. صعوبك من هاي، تقول لي مريضه وديني للدكتور. انت توديها للدكتور؟ ايه. ماكو هيك شيء، يعني شنو انت توديها للدكتور؟ ادري انت شو تعوف، القهوة، الورق، الدومنه، الخماسي، هاي شنو هاي؟ هاي تقييد لحريتك حبيبي، طلق طلق انت. يلا اكتب. زين انت ايش قد صار لك متزوج؟ والله صار لي شهر ونص. وتريد تطلق؟ اي. وهاي اسبابك؟ اي. ووجعي والله من دن على ابوك يابا حتى راح زوجك، لك بابا الزواج مسؤولية، الزواج مو لعب، لك لازم تصير شادود ابو المعزوفه، تعرف شنو شادود؟ لو ما تعرف ما مر عليك هاي السالفة، ما اقول لك غير بس شيء واحد، كون الله يزوجك مرة مثل جنان. اي والله العظيم. يلا امشي امشي، خلي واحد روح طلق بالفيس، اكتب حاله معقدة، روح روح. بتروح انت دوختني من الصباحيات. يلا ولا اقول لك تعال تعال هسه انا شو عليه، تعال خلي اطلع فلوس اقساط مال جنان. شو اسمك؟ امير.